Bonsoir, bonsoir les amis. Bonsoir, bonsoir. Je dis bonsoir parce que le live غادي يتحط في اليوتيوب. Donc bonsoir للناس اللي كيشوفوني من اليوتيوب من بعد ما درنا اللايف اوت انغيسترا وحطيتو لكم في اليوتيوب. بونسوار. بونسوار الغزالات دياولي. بونسوار لي زامي دو مومون كو معنا وليدات. بونسوار عليكم. مسا الخير كي دايرين؟ Est-ce que vous allez bien? Est-ce que tout va bien? Aujourd'hui je suis malade donc tant mieux. ما غاديش نغوت بزاف غنهضر بشويه ما غيضركمش ودنيكم اليوم. Mais je peux pas me garantir ça. حتى انا عندي الغويت في الدم depuis quand j'étais petite ils avaient un problème avec moi. ما كيقدروش يسولوني باش نجاوبهم شي حاجه بشويه وحنا حدانا الناس. جو سوي اوبليجي نهضر بالجاد حكيناش عندي الحلاقه مجهدين. انا فاش كنت صغيره ولا فاش كنت كبيره في لي كونفيرونس ولا بعض المرات تنكون خدامه الا خسر الميكرو ما تيبقاوش معايا مشكل غير حيت غير الحلوق ديالي كيقضي غرض الحمد لله. دونك منين كنت نغوت راه ما تنغوتش عليكم راه تنكون غير منفعلت في الحوار. دونك aujourd'hui je suis venue comme d'hab on va parler في الاول شي شويه على واحد الموضوع باش يكون هاد لو لايف انتريسون بالنسبه حتى للناس اللي غادي يشوفوه سور يوتيوب. بونسوار كوكو ما عرفتش شنو سميتك ستارز بلجي ما عرفتش شنو سميتك. بونسوار عليك. ما عرفتش. وي دابا راه البلان حسنا سو كو جو فو الناس يفهموا سي كو انا في الطريقه زعما جوغ في هضرتي العاديه مع الناس وان تروك راه تنهضر بشويه راه جو سي بارلي دوسمون. sauf que le principe اللي هو اولا لو بلوتو لو كونسيبت اللي حنا خدامين عليه اللي سميتو طاطا حياه راه من سميتو باينه سي دو كوتشين بطريقه انديريكت زعما بحال تو دوموند ا اون بيرسون اللي كبيره شي شويه عندك في الدار بحال اختك الكبيره بحال الا كنتي انت صغيره بزاف ماما كتجيني كثير على اختك الكبيره. ماماك صعيبه عليا لا. اختك الكبيره خالتك اللي قريبه لك شي شويه في العمر تقدر تسولها على دي تروك اللي ما تقدرش تسول عليهم ماماك. سي سا لو كونسيبت سي با اوتر شوز. واش فهمتيني ولا لا؟ مرحبا بك امل لو ديريكت ديالي مرحبا بك. شكون هارون؟ انا ماشي هارون انا جمابيل حياه. love you all love you all. بلاتي ندير واحد اللعيبه نطلع لي كومونتير خلوني واقفه في القلوبه حتى من بعد ونرجع للكومونتير. دونك واحد الحاجه اللي رجعت بزاف لي كيسيون شوي ديزولي بعدا الناس اللي كيتقلقوا حيتاش ما كنجاوبهمش. ميتيفو ا ما بلاص الله يعطي لكم الستر حطوا راسكم بلاصتي. نقطه للتوضيح الناس اللي كيقولوا عاوتاني العربيه والفرنسيه المره رقم 116 الف مره جو في ميكسبليكي بارابور لهذا الموضوع هذا. راه فاش تنقول شي كلمه بالفرنسي راه كنرجع نقولها بالعربيه سانا غيان افوار افيك تبيكيك والعياقه باسكو جو لدي جو ريبيت ما عمر شي حد ما كيتبيكيك ولا كيعيق بلغه حيت اللغه كطير ولا كتنزل كتبقى ان موين دو كومونيكاسيون ليسونسيال سي لا كومونيكاسيون كتبقى وسيله للتواصل كنتواصلوا بها. المهم هو ان لو ميساج كيوصل سي سا لو بلوز امبورطون. ابخي نهضر بالعربيه بالشلحه بالبلونغلي بالصباليونيه بالعربيه سي با ان بروبليم. دونك ما نبقاوش نوقفوا على النقاط اللي هما مهمين حيت غير هذا كناخذوه كمشكل راه هو الحوايج اللي كيخليو بزاف الناس ما يديروا والو في حياتهم. حيت فاش يكون قدامهم اون بيرسون اللي تقدر تعطيهم بزاف ديال النصائح وتقدر تفيدهم بالتجربه ديالها وتقدر تزيد بهم لقدام اولا مع والديهم اولا مع الاساتذه ديالهم ما كيركزوش على الهضره اللي كتقال مي بلوتو الطريقه باش كتقال الهضره. وانت لا ركزتي على الطريقه باش كتقال الهضره سيرتو افيك اون بيرسون كوم ما جو في ريان شانجي جو في ريستي كوم جو سوي du moment que انا هادشي مسلكني و جو سوي تري بيان دون ما في ما محتاجاش شي حد يقول لي الطريقه باش غيخصني نهضر وبالطريقه باش ما غاديش يخصني نهضر. هادشي اللي بغيت نوضح وصافي. الانسان يبقى يسمع بوكو بلوس بور كومبروندر اي نون با بور ريبوندر. بقاو تسمعوا باش تفهموا
ماشي باش تجاوبوا، لانه انا بحالي بحال 7000 واحد كاين في الانترنت، تقدر تشوف لا فيديو دوز منها ما عندك ما دير بها. مي دو مومون كنت جلستي وتضيع الوقت ديالك الثمين اللي حنا تنشكروك عليه وتتفرج اولا كتفرجي في لا فيديو، ايساي انك تخرجي بلي بوين بوزيتيف. انا الناس اللي غيعطيوني لي لا كريتيك باش نديفلوبي هادشي اللي كندير، ولا الناس اللي غادي يعطيوني النصائح باش نزيد نديفلوبي لو كونسيبت ديالي، ما خفتيوش راه عندي، هما اللي كنسمع ليهم بوحدهم، شي حد اخر راه ما تنسمعلوش. Et d'ailleurs, الناس اللي كيعرفوني راه غيأكدوا لكم بلي انا je suis très têtue. علاش je suis têtue؟ parce que j'ai des principes, j'ai des trucs dans ma vie qui me laissent devenir comme ça. Je me manque الرأي ديالي depuis toujours مسلكني، ما عنديش لاش غنجي aujourd'hui نبدلو، باسكو جوج ولا ثلاثه ولا اربعه د الناس sur le total ديال واحد des milliers de personnes ما عندهم ما يدار تيكتبوا ان كومونتير نيجاتيف جوست بور بارلي. زون بوزوان ديكزيستي، عندهم مشكل في الناس ما عاطينهمش فرصه انهم يكونوا عندهم مشكل ديال يثبتوا الذات ديالهم وسط المجتمع هذا، يثبتوا الحضور ديالهم، باغي يهضر ولا باغي يعبر ولا باغي يقول شي حاجه. جو نبو با تو ليسي عاوتاني ميتر mes atouts, ma vie, mes principes et tout ce qui va avec en question, hein. C'est un petit peu difficile. تنقولها وتنعاود، انا اللي تيبغي يعصبني تيخصو يكون قاري كيفاش يعصبني، والوحيد اللي غيقدر يقريك كيفاش تعصبني هو انا. نتوما ممكن ما كتعرفنيش ما تقدرش تعصبني، دونك لا تعصب نفسك. سي نورمال كنبدا لكم بهاد المواضيع باسكو سي نوفو بور موا. اتونسيون لو فيت دو ميت سي فيديو اون بوبليك الناس راه ماشي شي حاجه قديمه عندي كنديرها من شحال هادي، حاجه جديده. سي نورمال كنت انا يا دي فوا جو مسون بيكي، يا دي فوا كنحس بلي الناس عيقوا عليا، يا ابسولو يا ما كايناش سبب علاش يقول لي بنادم شي هضره تيقولها فقط باش يحس براسو راه موجود. اي لو سوجي دوجوردي عنده علاقه بلوز او موان بهذا الشيء هذا اللي كنهضروا عليه، حيت كلنا كنعرفوا واحد الناس اللي عندهم واحد الكاريزم انكرويابل اللي كنحسوا به في الطريقه ديالهم ديال الهضره، لو جيستويل، الراحه الاجتماعيه اللي تيخليهم يربحوا من عند الناس لادميراسيون، يعني الناس كيعجبوهم وكينالوا الاعجاب الناس، والناس كيبغيو يسمعوا لهم، تيعطيو لهم الودنين ديالهم بالاحرى. وهاد الناس هذا حنا اون جينيرال كنسميو هاد القضيه لا كونفيونس ان سوا. سي جوستومون لا كونفيونس ان سوا. لا كونفيونس ان سوا راه ماشي، ولا الثقه في النفس راه ماشي شي روبريك صعيبه ولا شي روبريك ما كايناش ولا شي روبريك تخترعات اللي صعيبه على اي واحد يفهمها، ولا خاصك ان سبيسياليست، ولا خاصك ما خاصك غيان دو تو. خاصك انت وراسك، خاصك انت وبوحديتك تجلس باش تقاد شي امور في راسك، وغادي تسالي بانك تكون كتثق في راسك وتتقدر راسك وتحترم راسك قدام الناس، وكتقدري تعطي الراي ديالك ايزامون، تقدر انك تناقش الافكار ديالك. aujourd'hui j'ai préparé 6 ديال الحويجات اللي غادي نقولهم لكم بيان سور في هذا لو لايف، اللي انا كنشوفهم كوم دي بيليي. الا درتيوهم لي بيليي يعني كنشوفهم مكونات مترابطه ببعضياتها، الا درتي وحده او لا جوج، الا وصلتي غير 4 ولا 5 طو ميو، راك ضربتي النص ديال داكشي اللي خصك دير بو افوار ثقه في راسك، باش تكون كتثق في راسك سواء كنتي بنت او لا كنتي ولد. نضربوا ليله على لي كومونتير حيت راه درني راسي. خليك ليلي غير كو دي ميساج دامور. جو فوزيم كاملين، تنبغيكم كاملين، خليكم ليلي. دونك هاد 4 ولا 5 د الحوايج كيف ما كنت كنقول هما شي حويجات اللي انا، هاد 6 د الحوايج اللي بغيت نقول لا درت منهم انا 4 ولا 5 ديال الحوايج. لا كونفيونس ديالي او الثقه ديالي في راسي غادي تزيد وغاديفلوبا وغتنمى وغادي تزيد للقدام. ما يمكنش ترجع للور بهاد 6 د الحوايجات اللي قلت لكم. اول حاجه اللي كيخصكم تعرفوها وتدخلوها لدماغكم ان الثقه في النفس مرتبطه بالتقدير اللي كنعطيو لراسنا، لانه الثقه في النفس او العلاقه ديالنا مع الاخر ما هي الا انعكاس العلاقه ديالنا مع راسنا. انا تنقولها لكم ديما وتنعاود نكررها، الشخص اللي قدامي ما هو الا مرآة لراسي. انا العلاقه اللي عندي مع راسي هي الانعكاس ديال العلاقات اللي غتكون عندي مع الناس الاخرين. دونك قد ما احترمت راسي وقد ما قدرت راسي الاخرين غيحترموني وغادي يقدروني. بيان سور ما غاديش نجي نقدر راسي ونحترم راسي وانا فارغه، كاينين شي حويجات اللي كيخصني نديرهم باش نحترم ونقدر نقدر راسي. ما غاديش نكون انا مكلخه الخلا، ما تنقرا ما تنقلب على راسي نقرا، ما تنقلب نديفلوبي راسي، ما تنعرف حتى شي حاجه نديرها. ديجا غير لو فيت دو ريغاردي ان لايف كوم سا راه سا فودري دير كو او فون دو فو نتوما بغيتو تبدلوا وبغيتو تنميو الثقه ديالكم في راسكم. ديجا سا سي ان با. انا ما تنهضرش على هاد الناس، تنهضر على الناس اللي ما تيديروا حتى
شي حاجه وما تيقلبوش حتى شي حاجه سور انترنيت دي سوجي باغاي، ما تيقلبوش يشريو كتب عندهم علاقه بهذا الشيء، ما شافوش ان بسيكولوج بور سكيلو زاريف، ما شافو حتى شي حاجه، ما داروا اوكان با. هادو الناس راه ما يمكنش تكون عندهم ديفلوبا لهم الثقه بالنفس، حيت ما كايناش شي حاجه كتجي في الحياه غير هكاك. اي حاجه بغيتيها في حياتك كيخصك تخدم عليها. ما الحياه ما تعطيش ان باني نتاع واخا الغزال ديالي ياسين جو تو برومي كو جو في تو بلوكي اون فوا نسالي لو لايف، ماشي على ودي انا، حيت انا الكلمه ديالك ما غتقيسنيش، حيت ما احترمتيش هاد العيالات كلهم اللي كاينين معاك، ما احترمتي فيهم حتى شي حاجه. يعني الام ديالك في الدار ما علمتكش الاحترام، يعني كنشك واش كتحترمها هي الاولى. فاش غنسالي له لايف راني عاقله عليك غادي نبلوكيك، دونك من الاحسن ليك بلوكيني قبل ما نجي نبلوكيك انا. رقم واحد هو ان الانسان خصو يكون واحد الانسان كيتقبل الحقيقه والواقع ديالو. يعني خص يكون عندك هذاك الضمير ديالك، دير ليه اكتيفاسيون، ما اكتيفي الضمير ديالك كتقبل الواقع ديالك. اول حاجه كتبدا بها تقبلها هي الاسره ديالك، هي البلاصه فين كاين انت، هي البلاصه فين كابر انت، وهي البلاصه فين موجود نتايا. خصك تحترم والديك، تقبلهم كيف ما هما عطاهم لك الله سبحانه وتعالى، عندهم ولا ما عندهمش، لانه راه حتى واحد يشوازي سي بارون، راه اون بو با شوازيغ نو بارون، راه الوالدين هذه هبه من عند الله سبحانه وتعالى، كنتقبلوها كيف ما هي، كتقبل الحياه ديالك اللي معطيه لك. les commentaires, tu as raison Reda, les commentaires qui déconcentrوني. دونك كتقبل الواقع ديالك، كتقبل الحقيقه فاش كتعيش. هذه ريغل نيميرو 1، حيت انا الا ما تقبلتش الواقع ديالي وتقبلت المجتمع ديالي، يعني تقبلته حيت عنده عليا تاثير فيزيك على الصحه ديالي، عنده عليا تاثير كولتوريل على لي كرويانس ديالي وعلى القناعات ديالي، عنده عليا تاثير ايكونوميك من تما منين كنربح الفلوس ومنين غنقدر نجيب الفلوس وبزاف د الحوايج. وخصني نتقبلو سياسيا، لانه سياسيا هي اللي كتعطيني الحريات ديالي، هي اللي كتحدد ليا ماليه وما عليا، امتى كتبدا الحريه ديالي وامتى كتسالي الحريه ديال الاخر. سا بوغي فو باغيتر ديبيل مي جو فوز اسور، راه الحاجه اللي كتبدا من البدايه ديالها، راه الا بغيتي تثق في راسك قدام الناس راه تو اوبليجي دو باسي باغ هاد لو بروسيسوس ايتاب باغ ايتاب. الا حرقتي غير ايتاب ما درتيهاش ولا شي حاجه، تو فا توجور سانتير كو يا ان تروك كي كلوش، ديما غتبقى كتحس براسك راه شي حاجه ناقصك، وديما غتبقى كتحس براسك راه شي حاجه ما درتيها جوستومون. من بعد ما كنتقبل ان هذا المجتمع ديالي، يعني كندير دراسه للمجتمع ديالي، كندير دراسه لدارنا، كندير دراسه لي فالور ديالي اون تنحط لك القيم ديالي والاعتقادات ديالي اللي خديت على مر السنين، كنحطهم قدامي وتنحاول نوبسيرفيهم. اول حاجه نفهمهم ومن بعد كنتقبلهم. ملي كنتقبلهم يعني مني كنتقبل راسي عاود بالاحاسيس ديالي، بالتفكير ديالي، باشنو خاصني، بلي ديزير ديالي، بتو سكي فافيك. هادشي ما كيعنيش انه اول فرصه غادي تجيني غنمشي نديرهم، حيت كاينين شي حوايج يقدروا يكونوا فيهم غلط اللي انا غنبدلهم وغنديفلوبيهم باغ لا سويت. مي اول مرحله كتبدا في الثقه في النفس هو انني نتعرف على راسي، باش هادوك الناس اللي قدامي تجيهم فاسيلمون يتعرفوا عليا، ما يلقاوش من ديفيكولتي بانهم يتعرفوا عليا. حيت انا الا جي دو مال باش نقول شنو هما لي ديزير ديالي، شنو هما لي بوزوان ديالي، شنو هما لي ليميت عندي، شنو هما لي برينسيپ ديالي، شنو هو الواقع ديالي، راه هذاك الشخص اللي قدامي بوغا جامي لو كومبروندر دافونتاج. انا اللي كنعطيلو كيفاش غيتعرف عليا في طبق من ذهب، خصني غير نقراه ونعرفو ونفهمو. ما تضحكوش ليا التعبير ديالي باللغه العربيه، راني كنحاول نعبر لكم باللغه العربيه. انا المغربيه تنطير معها، من اللغه العربيه بحالي بحالكم، قرينا في نفس المدارس الحمد لله. يا ربي. دونك من بعد ما كنتعرف على راسي وكنتقبل الواقع ديالي وكنزيد نقبل لي ديزير ديالي ولي بوزوان ديالي، وكنحدد منهم الاشياء اللي صالحه لي من الاشياء اللي ما صالحاليش، تنجي لواحد النقطه تنزيدها عندي في دماغي اللي هي هو لو بوين 3 اي لو بوين لو بلوز امبورطون اي بور موا لو بوين فوندامونتال اي بريمورديال في الثقه ديالك بالنفس ديالك، اللي هو انك كتدخل بينك وبين راسك انك tu es le seul responsable على لو بونور ديالك وعلى النجاح ديالك في الحياه. ما كاينش شي شخص اخر مسؤول على النجاح ديالك او على تحقيق الذات ديالك. هذا ميساج للبنات اللي كيقلبوا على الرجاله باش يديروا لهم الديور ويديروا لهم الطوموبيلات، وهذا ميساج للدراري اللي كيقلبوا على دريات باش يصرفوا عليهم. تنقول لك ولا الميساج للوليدات اللي معولين على رزق والديهم ولا البنيتات اللي معولين على رزق والديهم. شوف الغزاله ديالي، الا ما جلستيش نتيا وحققتي ذاتك
شوف ما تنقولش انا دير فيلا ودير طوموبيل ودير راه لي زاتونت ولا لي زوبجيكتيف دون لا في سا ديفير دون بيرسون ا اون اوتر. تيتبدلوا الاهداف ديالنا في الحياه، راه اوني با اوبليجي يكونوا عندنا نفس الاهداف في الحياه. الهدف كنحدوه على حساب انا كيفاش كبرت، اشنو هما الحوايج اللي كنتوقع بغيتهم من بعد، وبزاف ديال الحويجات. الا كنت انا كشخص نفسي اللي هو راسي ما عطيتوش لي زوبجيكتيف ديالو وما عرفت له ما دايرش بالي بلي انا جو سوي لو سول ريسبونسابل على تحقيق ديال الاهداف ديالي، راه ما عمر الاهداف ديالي ما غاديش يتحققوا. راه تيقولوا سيدنا الاولين سببها بدي وانا نكمل لك. ربي تيقول لك راه الا درتي انت السبب هو غيسهل عليك. يعني انت بينك وبين راسك اولا انت بينك وبين راسك اوجوردي غادي تقبلي ليا الواقع ديالك، يعني تقبلي ليا الحياه ديالك كيف ما عطاها لك الله سبحانه وتعالى، وغادي توبسيرفيها مزيان وتشوفي شنو هما لي فاي اللي كاينين فيها. من موراها غتعرفي ليا على راسك، غتحدي ليا اشنو هما الحوايج لي ديزير ديالك، شنو كتبغي في الحياه، شنو هما الحوايج لي ليميت اللي عندك، شنو هما لي برينسيپ ديالك، اشنو هما لي بوزوان اللي تيخصوك دو شاك جور، اشنو هما بزاف ديال الحويجات. ثالث نقطه غتدخلي ليا الفكره ديال انك مسؤوله على النجاح او الفشل ديال حياتك. حتى واحد ما مسؤول عليها، والاقدار والقضاء مما خفت نغلط ما عرفتش القضاء ولا القدر، شي حاجه فيهم كتبدل بالصلاه وبالدعاء، حيت كاينين الحتميات وكاينين حوايج اخرين تيتبدلوا على حسب القرارات ديالنا وعلى حسب واش كنطلبوا سيدي ربي، واش على حسب واش حنا ناس مزيانين وعلى حسب النيات ديالنا تو سامبلومون. وبالنسبه للناس اللي تيقول لي انت ما دايراش الخرقه ما تهضريش في الدين، عافاك اخويا راه ما فرق ربي الريوس غير باش يتهناو، اي بيرسون بور مي دير فاش نهضر وفاش ما نهضرش. دونك نرجع للموضوع ديالي اللي هو هي الثقه في النفس. بيان سور ملي كنحدد هاد الامور كاملين وكنكون انا عارفهم وعارف لي فاي ديالي فين كاينين، كندوز لافيرماسيون ديال راسي، كندوز نفرض الشخصيه ديالي. باش نفرض الشخصيه ديالي جو نو سوي با اوبليجي انني نعاير الناس ونتغوت معاهم ومنين نبغي نقول رايي ديالي نتف الناس، اولا فقط ان واحد الشخص ما كيتوافقش معايا في الراي نجي نكتب له ان كومونتير سيره الفاعل ولا سيره التركه. سيت لا نيجاتيفيتي كو فو راشتي دون فوتر في دون فو نافي با بوزوان. ديجا نتوما عندكم السلبيه في الحياه، علاش غتزيد السلبيه انك باش تقول رايك تقولوا بالمضاربه وبالمدابزه؟ خليك صاحبي في لا بوزيتيفيتي اولا صاحبتي في انك تكوني بوزيتيف في حياتك. صاحبتي دخلي دماغك انك خصك تفرضي الشخصيه ديالك. باش تفرضي الشخصيه ديالك خصك تكوني كتعرفيها مزيان وكتعرفي شنو هما لي فاي ديالك وكتخدمي عليهم او فوريا ميزور. كاينين شي حوايج ما غاديش تعرفيهم الا اون كومونيكون، الا اون ديسكوتون، الا تلاقيتي بالناس، الا لا تولي فريكونتي، الا لا تحكيتي بالناس. لانه بغينا ولا ما بغيناش راه ما يمكنش نعيشوا في واحد القوقعه ونسدوا على راسنا. حنا تخلقنا في واحد العالم فيه الناس، حنا منفتحين على بعضياتنا. راه وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، راه حنا اوني توبليجي نتعرفوا على بعضياتنا ونهضروا وندخلوا في علاقات. يعني خصك تافيرمي راسك وخصك تخدمي على هاد لي بوين باش تكوني كتعطي على راسك اون ميور ايماج. ماشي اون ميور ايماج، سي ليماج كو تو ميريت دافونتاج، راه ديك الصوره الحقيقيه اللي كيستحق راسك ياخذوها عليك الناس. ما تكونش تيميد، ما تكونش كتحشم، ما تقولش الراي ديالك فقط اتيتر حقا كنحشم، لا كنقول الراي ديالي باساليب الحوار اللي هي حضاريه. تنسمع الانسان اللي تيهضر من قدامي وتنرد عليه الكلام الهضره ديالي بكل احترام. راه الامام الشافعي قال لك رايي صحيح ويحتمل الخطا ورايك خطا ويحتمل الصواب. يعني الاراء تناقش، ممكن تصحح، ممكن ديفلوبا دافونتاج، ممكن دير الفيزيونمون الرايين بجوج ونخرجوا بشي راي ثالث ما كاينش اللي غنستافدوا منه جميع. واش تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ والنقطه الخامسه اللي كتاكد هذه النقطه الرابعه، عمرك ما تاخذ قرارات وعمرك ما تعطي اراء اللي هما متخالفين تماما مع الشخصيه ديالك. لانه ممكن خديتي شي قرار او عطيتي شي راي اللي غيأثر عليك حياتك كلها وهو مخالف تماما لداكشي اللي بغيتي انت. tu vas jamais être en paix مع راسك. عمرك ما غتكون في حاله سلام بينك وبين راسك، عمرك ما غتحس بالبونور ولا بلا جوا دو فيفر. لانه بور فير بليزير aux autres faut commencer par soi-même. باش تعجب الحال الناس اللي قدامك، باش هذوك الناس يكونوا معاك مزيانين وتكون كتعجبهم ويكونوا كيحترموك وبزاف ديال الحوايج، راه انت الاول خصك تكون كتحترم راسك، وراه انت الاول خصك دير الخاطر راسك. حيت الا كنتي انسان محترم وكتعرف ما لك وما عليك وتتهضر عندك وسائل ديالك ديال التواصل وكتقدر راسك وبزاف د الحوايج، امبوسيبل الشخص اللي قدامك ما تحترموش وما تقدروش وما تحترمش ليه رايه، حيت كتبدا من راسك. اي جوستومون راه هادو هما الناس اللي باسيف اللي ما كيعاونوش لينا هاد ليطا هادي اللي كيحاولوا يديروا شي حوايج، حيت سو سون دي جون اللي كيتسناو شي حاجه تجي لهم من السما. سو سون دي جون باسيف ما تيعاونوناش، ما كيكونتريبيوش في لو ديفلوبمون ديال هاد ليكونومي اللي حنا عايشين فيها. تيدعيو بالعدم وهما اصلا كاينين وسط العدم.
جو برون ليكزامبل ديال كنعرف شباب تيقول لك انا جو سوي اون شوماج الوغ كي لا تو لي مويان باش بور كي كومونس سون بيزنس تو سول. ماشي بالضروره يمشي يقلب على خدمه في اون انتربريز، عطا الله لي بلاتفورم ولا يوتيوب كيخلص الفلوس. الناس كاع ما خاصينهم فلوس يوتيوب ولا تياخذوا فلوس من يوتيوب. الناس ما عندهم فلوسهم وكاينه الفلوس وخدامين وعندهم دي زاكتيفيتي برينسيبال، ومشاو جابوا مثلا الماعن ولا جابوا الحوايج ولا داروا المكياج كيبيعوه، بداو بغي ب 6000 7000 درهم 10000 درهم لا طاروا. ناس ما عندهمش الفلوس مشاو خدموا في دي سونتر دابيل على ما جمعوا واحد شويه ديال راس المال ومشاو داروا مشاريع خاصه. ناس ما عندهمش الفلوس كرياو دي زونتربريز، داروا دي كونسيرجوري اون لين كيكريو لي زابارتمون لعباد الله وما فيها حتى شي تبعيه. ليطا عطيا لونتربرونور، عطيا المستثمر، ما عرفتش شنو سميتها مشات ليا دابا. من بعد راه لو لايف بروشان ان شاء الله غنهضروا على الخدمه، حيت بغيت نخرج شويه من اطار العلاقات. غنبقاو نجاوبوا عليهم في لي زيسويس دو مومون كو لي زيسويس كيجيو غير على الرجاله والعيالات. خليونا نقولوا حنا مواضيع مفيده نستافدوا منها، حيت انا كنت من الناس اللي كينتقدوا الناس اللي كيبقاو يهضروا غير على لي كوبل ولا كذا، حيت الحياه ديفلوبمون بيرسونيل اولا النصائح اولا لا ريوسيت نيسيسيت با راجل ومراه. راه كنقولها وتنعاود انا جايه لو بوين اللي هو الخامس اللي هو مهم حتى هويا، هو ان بلوتو السادس اللي هو مهم، هو ان الانسان خصو يدير لي زوبجيكتيف في حياته. ومن لي زوبجيكتيف اللي بغيت نقول البنات خصهم يديروهم في حياتهم راه ماشي الزواج ان اوبجيكتيف، راه تنقولها وتنعاود نكررها. راه الزواج سوني كان مرحله اون اكسبيريونس اللي تتعيشها في حياتك، لانه كون ما كانتش تجربه ما غاديش يكونوا عندنا ناس مطلقين. كون كانت شيء يدوم الى ما لا نهايه ما كانش غادي يكون طلاق. ما كون ربي دار لينا غير الزواج وحرم الطلاق على الناس كاملين. دونك الزواج سي با ان اوبجيكتيف. كنجي بيني وبين راسي جو مو فيكس دي زوبجيكتيف. لي زوبجيكتيف ان جينيرال تندير تيكونوا ا كور يا لون تيرم. تندير وحدين قراب غادي نغياليزيهم باغ اكزومبل هذا العام، وحدين غنغياليزيهم العام الجاي. جو نو سوي با اوبليجي نشد ورقه وستيلو باش نجلس تنكتب فيهم. الا عندي هاد لو دون ديال نقدر نهز ورقه وستيلو ونكتب انايا لي زوبجيكتيف ديالي، سي تري بيان، سي اون بون شوز، باسكو كنعاود لو سيرفو انه يبقى عاقل على داكشي. حيت ملي تنكتب الدماغ ديالي كيعقل اكثر على من انني غير نقرا. نحط لي زوبجيكتيف ديالي، اشنو جو في فير دون ان موا، اشنو جو في فير دون 6 موا، اشنو جو في فير دون 12 موا، اشنو هو جو دوا مو بوزي لا كيسيون شنو كنحاول ندير انا بعدا في هذه الحياه. انا خلقني سيدي ربي سي تري بيان، وليني شنو هي الرساله ديالي، شنو غيستافد البشريه من انني تخلقت وانني كنت في الحياه. نحاول ما نكونش ما ندوش مرور الكرام، نخلي بلاصتي ونخلي اللي يدعي معايا فاش نموت، ونخلي بزاف ديال الحويجات. جو دوا مو فيكسي دي زوبجيكتيف. الا تبعتوا هاد 6 النقط البنات اولا الاولاد اللي انا كنقول لكم سويي سور اي سيغتان ولا سويي سور اي سيغتان، كونوا متاكدين وكونوا متاكدات انكم راه ما يمكنش ان لا كونفيونس ان سوا ديالكم مع راسكم تبوستيوها للقدام، تزيدوا بها للقدام. الثقه ديالكم في راسكم تزيدوا بها للقدام، وقد ما زدتوا بالثقه ديالكم للقدام وحاولتوا تخرجوا منكم احسن صوره على راسكم، عرفوا انكم راه ما يمكنش تفشلوا في الحياه ديالكم وما يمكنش تفشلوا في العلاقات ديالكم. وغنرجع للنهار اللي قلت الرابح والخاسر من المراه. هادشي علاش قلت لك الغزاله ديالي الرابح والخاسر منك، حيت انت بالطبيعه ديالك، بالطبيعه ديال الدماغ اللي عطاك الله سبحانه وتعالى، لو ميكانيزم ديالو كيفاش تيفونكسيوني الدماغ ديالك، كيفاش تيفكر، tu es capable انك تخدمي هاد لي بوين في مده قصيره، وانك ديفلوبي راسك، وانك تاخدي لو ميور من عند الشخص اللي قدامك، تاخدي فقط الافضل. والوقت اللي غتشوفي بلي ان الشخص اللي قدامك كيقلل منك في الاحترام اولا كيقلل منك في التقدير اولا كيتعامل معاك بطريقه اللي هي غير مقبوله، ما غتقبليش بهذاك الواقع وغتمشي في حالاتك. ماشي غادي تجي تعاودي للبنات تجارب فاشله ديالك وتقول لهم احقرها للناس اللي خايبين. انا كنامن انه انت براسك اللي تقدر تجيب الربح، وانت اللي تقدر تجيب الخساره في حياتك. تقدر تلاقى مع اكفس خلق الله وتخرج من التجربه باقل الاضرار. ما كنقولش انه الحياه تقدر انك تضمنها، لا، الحياه راه سي لي مونتان روس، راه فيها الطلوع فيها الهبوط، فيها النهار الزوين فيها النهار الخايب، ولكن اموا داك النهار الخايب كنكون كونسيونط وكيكون دماغي كاين وما كنكونوش اثار جانبيه كبيره مقارنه بانني تنكون عايشه غير هكاك هباء منثورا. غير عايشه ماشي هباء منثورا، عايشه عبطا، عايشه غير باش نعيش، عايشه غير باش نتسمى راه انني جو سوي فيفونت. جو مي ريفي لو ماتان ما عندي اوكان اوبجيكتيف، اوكين باسيون دون لا في، بيرسون نو ميم.
ديما كنحس براسي ناقصه على الاخرين وبزاف ديال الحوايج. وكنعاود نقول لك الغزاله ديالي ديري هاد القضيه في بالك، وانت الزوين ديالي دير هاد القضيه في بالك. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. ما عمرك ما تسنى التغيير من الشخص اللي قدامك، لانه التغيير كيبدا منك انت كشخص. الا انت كشخص ما قادرش تبدل حياتك وما قادرش تحكم فيها وما قادرش تاخذ حياتك ما عمر شي واحد قدامك ما غادي يقدر يتبدل على ودك ولا ياخذ حياتك يصايبها لك ولا يحاول يدير كوا كو سوا بور توا. هذه واحد النقاط اللي انا كنت باغا ضروري نوضحهم باش نقدروا نكملوا في النصائح ديالنا وفي الحياه ديالنا مع بعضينا. درت بزاف بلا عقلي. اجي بقيت دايره معكم عقلي بلا قياس. صافي بركه. نرجعوا للتفرويح شي شويه. هذا كان فيما يخص الثقه بالنفس. ندوزو لي زيسويس. عافاكم الحبيبات الجبل، ما تبقاوش تخاصموا معايا الا ما جاوبتكمش. انا كنوعدكم انني غنجاوبكم. راه قلت لكم راه لاكتيفيتي برينسيبال ديالي راه ماشي هو هادشي اللي كندير. يوتيوب راه ماشي هو لاكتيفيتي ديالي. انستغرام راه ماشي خدمتي. انا ça me fait plaisir le fait que je partage mon savoir-faire mes expériences avec vous باش ما تطيحوش في اغلاط طحت فيهم ولا اغلاط طاحوا فيهم الناس قبل منا، ونحاولوا نستافدوا من هذه الحياه ونعيشوا مزيان. واخا راه المشاكل تيكونوا راه هذه الحياه ما فيهاش لا بيرفيكسيون، ما فيهاش لا بيرفيكسيون، ما فيهاش الاخر زعما داكشي ماشي زعما هي ما يمكنش تكون شي حاجه بارفيت دون لا في. ديما تتبقى شي حاجه ناقصه. الكمال الله سبحانه وتعالى. الدنيا راه ما كاملاش، خصنا ندخلوها لدماغنا حنا. طو ميو الحمد لله الله سبحانه وتعالى عطانا نعمه الاسلام. نعمه الاسلام اللي كتخلينا كنتراسورا وكنرجعوا لسيدي ربي وما كندروش قلبنا بزاف فاش كيطراونا المشاكل. حتى لو وقفنا مثلا تزيرنا في الفلوس كنعرفوا ان الرزاق الله. حتى لا مرضنا راه كنعرفوا المرض ابتلاء. حتى لا طرا شي مشكل راه فهمتوني ولا المثاليه اكزاكتومون. شيماء الكلمات ما كيخرجوش ليا فاش كنحتاجهم حيتاش تيتوضروا ليا في دماغي. تنعرف انا بزاف د الكلمات باللغه العربيه وتيتوضروا ليا صاحبتي، تيتوضروا ليا. داكشي علاش الناس تيقولوا لك هادشي راه عياقه. اش من عياقه صاحبي؟ راه ضحك عليا لا هضرت معاك باللغه العربيه. انا بالعكس راه نشوف شي واحد تيهضر باللغه العربيه الفصحى تيعجبني الحال، تنحس به واعر عليا، تنحس به سيد قاري، تنحس به انسان مثقف. لانه الاغلبيه ديال الكتب اللي غتستافد منهم وغتقراهم وغتزيد بهم لقدام باللغه العربيه. واش فهمتيوني الزين ولا ما فهمتيونيش؟ الزيونات خصكم تعطوني الكلمات. انا ندير معكم واحد اللعيبه. ملي تبقاو جالسين ما عندكم ما يدار بقاو تصيفطوا لي في الميسنجر كلمات باللغه العربيه. اي كلمه طاحت لك في بالك ميسنجر ولا في انستغرام، اي كلمه طاحت لك في بالك باش انا نشدها نقيدها ونحفظها، من بعد نبدا نستعملها في اللايف ونقول سميتك. aujourd'hui غادي نجاوب على شي شويه نتاع لي زيسويس نتاع الناس نتاع اليوتيوب، باسكو جو لو زي جامي ريبوندو. عمرني ما خديت لي زيسويس ديالهم، ولكن خديت واحد 3 ولا 4 ما بين انستغرام والماسنجر. خديت منهم شي وحيدين. دونك انا نبدا بالاولى. ترو بيل ما شاء الله. ميرسي بوكو. كلشي نخليك لي ليش جو سوي اون فام فاتال. او مون ديو. نريد تنحشم. نريد تنحشم. مرحبا بك، مرحبا بك خديجه. 1 2 3 فيفا l'Algérie. Sinon s'il te plaît tu peux nous parler على واحد لو سوجي كنت كتكوني مصاحبه مع واحد مني كيقول لك مانيش فاهم رانا اون كوبل او اميتي مي توجور il te garde sous le coude ça fait 3 ans quand il est هكذا. وانا اعتبرت خصني يكتب لي شي جزائري بالفرنسي والجزائريه تتكرفسوني. انا المغربيه وما تنفهمهاش. تنقول لكم لي زيسويس ديما يكتبوهم بالعربيه سيتادير بالحروف ديال الابجديه، الباء التاء الخاء الجيم، واخا تكتبي بالدارجه، ولا الفرنسي كتبي لي ان تكست ان فرونسي من الاول حتى الاخر ديالو باش نفهموك. دابا هاد السيده هادي قالت لكم مصاحبه مع واحد السيد اللي هي وياه ما فاهمينش واش هما اون كوبل ولا هما غير اصدقاء، وديما بغى وهي ملي كتسولو تيقول لها راه انا براسي ما عارفش، ولكن بغى يخليها ديما حداه. هادي 3 سنين وهما يا هكا. كيقول لي الزواج راه هو ما كيخممش فيه. جو فو جوست ريستي افيك توا جامي. شوف الحبيبه ديالي، شوف الغزاله ديالي، شوف الزين ديالي، شوف هاد الحبيبه ديالي. هاد الحماق هذا. شوف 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 شوف
شوف عرفتي شنو فاش كنبغيو واحد الشخص وكيكون توافق ما بين الشخصيتين وتيكون توافق الاهداف وتوافق ديال بزاف د الحوايج يا با اون غيزون ما كاين السبب اللي غيقدر يوقفنا من اننا ما نتزوجوش ما كاينش شي سبب ملي ما كنكونش باغي نتزوج سيرتو حنا العرب ما تبقاوش ديروا لي الثقافه ديال الكور انت في الاخر غتزوجي بمغربي ولا غتزوجي بجزائري ولا عربي يبارطاج افيك تو نفس الطريقه باش كبرتي واخا يبقى يدير لك على اوفير ديسبري حتى يطير شوف واخا يبقى يقول لك انا واعر حتى يطير راه شتي شي الكور في الكتوبه ديالهم ديال هادشي ديال العلاقات دخلوا قراو الكتوبه باش تفهموني علاش تنهضر لكم ولا دخلوا قراوها في لي فوغوم هذيك او فيمينين جو با فير لا بوبليسيتي بور لي جون دخلوا سوغ الانترنت قلبوا على لي فوغوم ديال العيالات الكور راه ما كايناش هذيك الثقافه ديال تكوني مع واحد وتعطيه الحب وتعطيه الاهتمام وتعطيه كلشي وتسني منه انه غيفكر في الزواج اما قلتهاش بمعنى انني كنقص منك راه ماشي كنقص منك راه خصك تفيقي وتفهميني انا جو نو سو با كونتر انك تكون عندك علاقات جنسيه قبل من الزواج انا كحياه كشخص لانه انا بيني وبين راسي كنامن بان هذه حريتك الخاصه الحاجه الوحيده اللي نقدر نفكرك هو انها حرام وانها غلط وكل ما بني على باطل فهو باطل اي جو تاسور لا بلوبار ديال لي كوبل اللي كيتزوجوا ما بين انا كنهضر على جوج ديال لي كوبل عربيين مسلمين وبزاف د الحوايج امو هي ديك العكوزه اللي كتضلوا تشكاو منها اللي بادين بهذاك الغلط ما تيكونوش عايشين السعاده راه نهار كيدابزوا اول حاجه كيحطها لها في الطبق هي هذيك ديريها في بالك خدمي ببرينسيپ ديال الشوق ولا الذوق خدمي بالبرينسيپ ديال انك تخلي ديما شي حاجه ديالك شي حاجه كيفا هو افواغ انفي انه يفا لا ديكوفرير باغ لا سويت خلي ليه دي ريكومبونس من بعد ماشي باش تشجعيه يتزوج بيك راه انت بغيتي تشجعيه يتزوج بيك دابا حاليا ولكن حنا كنديروا هكا باش نخليو العلاقه ديالنا مع الشخص ديما مزيانه ونبقاو ديما غاديين للقدام لانه الانسان راه ما إلي با اوبليجي دو راكونتي توت سا في 3 سنين ولا في عامين ولا في عام ولا في نهار ولا في شهر ولا في شهرين راه كاينين دي ديتاي ديالك بوحدك كاين شي حوايج كيخصك تخليهم راسك بوحدك جو تو ني با اوبليجي دي بارطاجي افيك لي زوتر دافونتاج خصك تعرفي ما شنو هو اللي كيتعاود في الشهر شنو هو اللي كيتعاود في 2 سيمانات شنو هو اللي راه ما كيعنيش انك انسانه خايبه اللي كتخلي لو ديتاي لراسك راه ما كيعنيش انك انسانه خايبه انك ما كتشاركيش كاع لي ديتاي ديال حياتك مع الناس كاين شي حوايج لا عاودتهم لك ما غتستافد حتى شي حاجه غير انا كشخص كنقص من القيمه ديالي في عينيك حيت انا ملي كنكون كنعاودهم لك انا جو سوي ديغوتي من راسي كومون انت تحن عليا ولا تشفق عليا ولا نبقى في لا سيتوياسيون اللي انا فيها و3 سنين ولا 4 سنين تنقولها وتنعاودها البنات انا تلاقيت مع شخص عنده لي مويان دوزنا لو لايف غادي نحطو سور يوتيوب ليلى اللي بغى يمشي حتى يلقى لو لايف سور يوتيوب ما عندكمش مشكل داكشي انا جانسيست با ترو سور الناس شكون اللي كيتفرج وشكون ما كيتفرج باسكو جو سي اللي ما شافوش راه غيعاودوا يشوفوا في يوتيوب دونك نرجع لهاد البنيه هادي عافاكم الغزالات ديالي فاش كنتلاقى مع شخص انا وياه ما كنحكمش على راجل مغربي ولا راجل شينوي ولا راجل الماني تنهضر اون جينيرال انا مرا كيان مرا وراجل راه كاين الفرق ما تبقايش تحاولي تشبهي به راه ربي يكون بغاك تخلقك بنف بحالو راه ما غتجيش صعيبه راه كان غير خلقنا كلنا رجاله انتي مرا عندك شي حوايج ديالك خلقهم لك سيدي ربي ليك بوحدك باش تقدري تكملي في حياتك كيف ما هو يا راجل خلق ليه ربي امتيازات وعطاه شي حوايج ما كاينينش لعندك بحال لا صايبت انا سروال وقميجه القميجه صالحه للحوايج والسروال صالحين للحوايج جو نو بو با نشد السروال نخشي بلاصه القميجه جو نو بو با نخشي القميجه نخشيها بلاصه السروال الا قلبتهم غادي نطيح في هذوك انا بغينا نطيحوا في هذوك عافاكم اللي عنده شي بلاصه يجلس فيها كل واحد فيكم يجلس في المكان ديالو كنتي مرا خليك مرا كنتي راجل خليك انت راجل داكوغ انا مرا جو سوي بيل جو سوي انديبوندانت جو سوي تري كولتيفي انا مرا زوينه مثقفه كنرجع نقول بالعربيه باش ما يعيرونيش مرا مثقفه خدامه قاريه حققت ذاتي كشخص ما غاديش نجي ونحط راسي مع منواله ما غاديش نجي ونحط راسي مع اللي جاب الله جو سوي كونفانكي كو بينك وبين راسك انت كتقولي بلي هذا ما عمرو ما غيتزوج بيا وغنطلعها ليا اي سي نورمال سي سكو تو فا افوار الا حطيتي في راسك نتيا فاش كتلاقاي بالشخص وعجبك وبان لك عنده لي مويان اللي غادي يعيشك بهم بداكشي اللي بغيتي وبان لك بلي كيحترمك وكيقدرك بينك وبين راسك اقتنعي بلي سي لوم دو تا في انت وراسك بعدا باش انت في لي رياكسيون ديالك وفي تو سكو تو البنات غادي نحيد اللايف وغادي نعاود نرجع نديرو وبغيت نقول واحد الحاجه اللي باقي عيط ليا وانا دايره اللايف راه غنبلوكيه